وهون كمان. هدول هني. شكرا كتير. ديلان. مرني. شو وضع غورقان؟ شو قصدك بوضعه؟ يعني إخلاصه مثلا للشركة ولإلنا. أنت وحدة منا، فهمانة قصدي؟ علاقته ببولات ممتازة. فهمت، شكرا. خالو. باران، خالو. كيفك؟ شو أخبارك ديلان؟ ماشي الحال نازان، مبسوطة هون بالشغل. كنا عند دكتور العيون، قلنا لحالنا منمر على خالو وإجينا. عملته منيح. ماما، ممكن نروح لعند خالة ديلان؟ عندها شغل خالة ديلان، لا تعطلها حبيبي. اتركيه يروح، روح. تعال خالو. تعال باران. منيح، يلا. بتشرب عصير فواكه؟ بشرب. عدي اختي. اهلا وسهلا. اهلين فيك. وهي قاعدة. اختي، خلينا نشتري لك سيارة. سيارة؟ عنا سيارة. هي غير، لازم تطلعي شهادة وناخذ لك سيارة خاصة بتطلع فيها مشاوير وبتعملي جو خاص لإلك. حبيبي أنا ما بقدر أطلع ودور لحالي، ما تربيت هيك. هاي شغلة تتششك. بلشت تلبس وتتزين كتير. وشو فيها هي؟ أنا كل خوفي تكون عم تحاول تجذب إعجاب حدا. لا تشتغلي بالمسكين. هلأ تششك مسكينة؟ أختي قيمك هلأ من سيرة تششك وتطلعي على حالك، مو حرام عليكي؟ عايشة وكأنه حياتك انتهت. ليش ما انتهت؟ ليش لا تنتهي؟ لساتك بأول عمرك. بيحكوا علي جواد، ما بقدر. بعدين أمي اللي بده يحكي عليكي يجي يجابهني لإلي، مفهوم؟ مثل ما عم بحمي تشيشك من أمي فيني أحميكي إلك كمان. ماشي؟ اتفقنا؟ لا بقى تسكري على حالك الباب، على الأقل تعي لهون. وشو بدي أعمل هون؟ منلاقي لك شغلة. أستاذ سواش، جو ضيوفك. مرحبا. مرحبا. تفضلوا. تفضلوا، أهلا وسهلا. بتمنى ما نكون أزعجناكم. بتشرفوا، ما في إزعاج أبدا. مرحبا. أختي نازان، الأستاذ بورا. مرحبا. مرحبا، أهلين. جايين مشان الدعاية تبعنا. تشرفت بمعرفتك ست نازان. وأنا كمان. ماما إمتى بدنا نروح؟ ابن أختي باران. مرحبا باران، الله يخلي لك إياه، دخيله ما أحلى. نحن رح نمشي سواش. ماشي، الشوفير برا. تمام، يلا نروح. يلا خالو. خاطركم. مع السلامة. مع السلامة. لكان تفضلوا على غرفة الاجتماعات.